تقولي ايه الفرق بين الليب جلوس والروج؟ الايه؟ الليب جلوس والروج. الليب جلاس؟ الليب جلوس والروج. ده الليب جلاس دي حاجه في المقله دي ولا ايه؟ لا، حاجه البنات بتستعملها. والله العظيم ما اعرف ايه. طب مش عارف الروج؟ ماشي، الروج ده معروف. ايه اللي ايه الروج بقى؟ اللي هو اللي بتحطوه ده اللي هنا ده ماشي، والليب جلوس؟ ايه الليب جلوس ده؟ الليب جلاس؟ عمرك ما شفت بنت بتحط ليب جلوس؟ انا شفت مين؟ ما شافش بنات في حياته تقريبا. لا شفت، بس يعني الحاجه برضه زي الروج كده، يعني بتعمل الشفايف بتعملها يعني ولا ايه؟ تعمل ايه؟ البتاع اللي طالع ترند ده، ثانيه. ايوه قرب بس. البتاع اللي هو بيلمع بيبقوا شكلهم كده شبه العسل على وشهم، حاجه زي كده. هو بيتحط على الوش؟ مش عارف، على الشفايف، صح؟ طيب عايزاك